Azul Flown, salam alaikum, sahitou ya jama'a, j'espère que tout le monde va bien. Merci pour les commentaires. شفت بلي كاين واحد السيت جديد لا كافيت دي زاد سي اون بون شوز مالك و خونا بطاطا دي زاد وكاع اللي يشاركوا فيه خونا كونتر الارهاب يعطيهم الصحه الخبطه لي كومونتاتور تاعهم اوسي مو اوسي جون في بارتي جو كومونت وكلش سي اون بون انيشياتيف دونك فوالا شفت لو سوجي تاع الفوت سوجي مليح participer ou ne pas participer au vote. Et j'ai vu les problématiques المشاكل باش تفوتي ما تفوتيش وعلاش ما تفوتيش الا تفوتي تقول لازم وعلاش. Donc c'est un peu délicat. انا ما نكذبش عليكم والله ما على بالي نفوتي ما نفوتيش je ne sais pas parce que كاينه حاجه تقول فيا فوتي باسكو لازم تشارك لازم لافوا تاعك تفوت بصح كاين ترافيك تاع الفوت ومن بعد نخمم نقول نون بالك تبدلت لي شوز يفو دوني ليسبوار لالجيري ومن بعد كاين كوتي يقول لي ما تفوتيش هذوك اللي عليهم تفوتي سي دي فوايو بزاف منهم ولا سي دي جون يبروبوز با دو بروغرام ما عندهمش سيت انترنت ما عندهم والو دونك الا تفوتي عليهم راك تشجع في دي فوايو دي انكومبيتون دونك ما على باليش والله يا جماعه ما نقدرش نقول واش نخمم يعني واش نديسيدي ما نحبش جو با انفلونسي الناس و هادي هي دونك سي ان بو بيرسونيل ما على باليش والله ما على بالي ما نحبش نهضر على حاجات ما مازال ما عنديش اون ايدي عليها بيان كوم سي هذا هو الراي تاعي في هذا السوجي ومن بعد جي في ان سوجي على تمازيغ سمعت خونا بطاطا دي زاد وخونا كونتر الارهاب يعطيكم الصحه ميم لا فيديو تاع خونا مالك على الفوت وكلش فوالا واش نخمم انا في السوجي هذا على بالكم واش نخمم فيه بلي جو سوي بور تمازيغ اوفيسيال l'Algérie ou je suis pour une Algérie plurielle, je l'ai toujours dit, l'Algérie avec l'arabité, avec Tamazigh, et avec même le français, ça fait partie du patrimoine algérien. هذو ثلاثة لغات plus l'anglais qui est langue internationale. باش الجزائري يكون فور يكون يجيب روحه في العالم لازم الثقافة تاعو الأمازيغية والعربية باسكو ça fait partie تانيت دو l'Algérie ولازم الفرنسي خاطر اللغة تاعنا اكتسبناها سي اون لونغ اللي سمحت لنا نعرفوا الانترنت ونعرفوا الامور صوالح بزاف ولونغلي كيف لونغ انترناسيونال وعلاش تمازيغ سي لافريك دو نور لو ماروك لا تونيزي لا ليبي كلش الاتحاد الافريقيا الشماليه دونك سا نو كونسيرن ديريكتومون l'arabe c'est le monde arabo-musulman ça nous concerne ou le français c'est le monde francophone même ما ننتميوش في لو موند هذا تاع لا فرانكوفوني بصح يجيب لنا فايدات تانيت فوالا سي اون فورس وين حاجه تكون لا فورس نكونوا معاها ولو موند هذايا انغلوفون انغلو ساكسون سي الانفتاح الى العالم ولا تكنولوجي هذه هي دونك لو كان نديروا 4 لغات هادو je pense بلي سي اون بون شوز pour l'Algérie de demain. ومن بعد لي لونغ اون بلوس لاسبانيول باسكو سي بارلي بزاف من البلدان والالمون خاطر بلاد تاع الخدمه بلاد تاع فوالا من بعد يكونوا لغات واحد اخرين كيما لو شينوا لو روس لا شين ولا روسي سي دي بويسونس عندهم لا تكنولوجي وليكونومي خاصه لا شين انا جو فوا الجيري هكذا من بعد تمازيغ سي نورمال خاطر الهويه الجزائريه كرون بورسونتاج تاع الجيري في التاريخ تاع الجيري سي امازيغ كاين لي طراس تاع الجيري دو بارتو لي الجيريان سي با دي كيما يقولوا دي سيميت لي الجيريان سي دي امازيغ وتخلطنا مع ناس واحد اخرين من لوروب من لافريك نوار تخلطنا مع العرب تخلطنا مع ناس بزاف من لا مونغولي من لازي تمازيغ سي با اون راس تمازيغ سي اون كولتور وحنايا قبايل
لا كابيليتي هذه تانيت سي با اون راس، سي اون كولتور كي فو ديفوندر. لازم نحاميو على الامازيغيه، نحاميو على لا كولتور مزاب، لا كولتور كابيل، لا كولتور تاع سنوس، لا كولتور تاع الشنويه، لا كولتور تاع الشاويه، لا كولتور تاع توارق، ولا كولتور تاع الشلحه لا فرونتيير مع المروك. il faut défendre tout ça, ou il faut défendre les cultures تاع les régions, la culture تاع سطيف، la culture تاع قسنطينة، la culture هادو il faut les défendre en urgence. خاطر l'Algérie elle est belle بلا بلي كولتور تاعها، بلي ديفيرونس تاعها. لازم لي ديفيرونس هادو يكونوا بوزيتيف، ما نرجعوهمش نيجاتيف باش نضربوا ما بيناتنا، باش ما نتفاهموش وباش نتقاسموا يحكمونا ناس خبثة. انا جو فوا لي شوز كوم سا. ومن بعد كي جونكوراج انايا تاني لوطونومي تاع لا كابيلي، خاطر لي ريجيون الاخرين ما يتبعوش كيما يقولوا كي استقلت الجزائر. قبل ما تستقل الجزائر الناس كانوا بني وي مسيو وي مدام، ونهار استقلت الجزائر ولاو بني نعم سيدي نعم سيداتي. دونك مالوروزمون هذا واش خلى العقليه هذه، سي الجهل والفقر. الجزائر كاين لا بوفرتي وكاين دونك هذه هي. وكاين هاد العقليه تاع ثاني تاع بني بني نعم، هذه كاينه هذه. دونك يفو كومباتر هاد الامور هادوما، يفو نثقفوا تاوعنا ولانفورماسيون، يفو انفورمي الناس. لو سوجي تاع الدين سي ان سوجي كوم ان اوتر. الناس يفو با حاجه ساكري، يعني حاجه مهمه كاع، هي حياه الانسان، سي ليتر هومان، لا في دان ايتر هومان، ماشي الدين، سي الحياه تاع الانسان. ومن بعد يكون السوجي تاع الفوت، سوجي تاع الجيري، سوجي تاع ليكونومي، سوجي تاع الهويه الجزائريه كيما تمازيغ، السوجي تاع العرب كيفاش تطوير اللغه العربيه، سي ان سوجي تاني. كيفاش الجزائر تساهم في تطوير اللغه العربيه، كيفاش الجزائر تساهم في تطوير الامازيغيه، واش من البودجي اللي تمد بوغ تمازيغ، لي بروفيسور تاع تمازيغ كيفاش يكونوا اعاده كيفاش يقولوا اعاده النظر الى اسمه الخلاص تاعهم، لي كونطرا تاعهم، كونتراكتوال ولا ماشي كونتراكتوال. هادو هما الامور. كيفاش اون فا اوفيسياليزي تمازيغ في لادمينستراسيون، كيفاش. ومن بعد هاد الامور يشاركوا فيهم كاع لي زالجيريان، لي قاري لي ماشي قاري، واحد يمد وجهه النظر تاعو ولا حاجه ايجابيه ماشي سلبيه. هاي كيفاش. ومن بعد قلت انايا مالوروزمون علاش نشجع لوطونومي دو لا كابيلي، باسكو لالجيري بزاف لي ريجيون الاخرين ما يفول با فيغ دو لا بوليتيك، يحبوا يتبعوا النظام. تسمى يا يتبعوا النظام يتبعوا لي زيسلاميست. هذا هو النظره تاعهم، خاطر ايديولوجي يسون دون ايديولوجي هذيك ارابو اسلاميست. الوغ كو لا كابيلي ومناطق واحد اخرين من الجيري كيما وهران، كيما عنابه، كيما كاين دي لايك الجيريان ان بو بارتو، هادوما يشاركوا في لا بوليتيك، يدخلوا روحهم، ولكن سي اون مينوريتي في الجيري، ما كاش بزاف. دونك جو بونس بلي غراس ا انترنت ولي ديبا وهادو l'Algérien il se politise, il se politise, il se conscientise, il devient conscient, il devient un être politique, c'est-à-dire إنسان اللي يخمم على الحياة تاعو الاقتصادية، الحياة تاعو الاجتماعية، ويدخل روحو، il devient acteur ماشي باسيف سبيكتاتور يشوف برك واش راه صاريلو ويسكت. لازم ما يسكتش، يدخل روحو ويهضر على لي سوجي. هذه هي. وعلاش الجزائري ولا باسيف هكذا كيسمع سبيكتاتور؟ خاطر النظام دار له لارابو اسلاميزم، وكي يكون واحد دار فيه لارابو اسلاميزم هذا يولي ما يدخلش روحو، يقول لك انا ما على باليش، انا البوليتيك خاطيني، يقول لك الدوله الرئيس تحيا الرئيس تاعنا وتحيا، يولي يخمم هكذا. سي بور سا كو ليطا الجيريان يفو ارابيزي، يفو اسلاميزي لا كابيلي، باسكو بور لوي سي ان دونجي، سي لا ليبرتي ديكسبرسيون. ليطا ما يحبش هاد الامور. ولا كابيلي عياو ما يفطنوا في لي زالجيريان يفول با لا بلوبار، قال لك حنايا نو، هذوك القبائل واش بيهم القبائل هادو يحبوا يسيباريو، يحبوا، حنا ما حبيناش نسيباريو، نحبوا نتوما تفطنوا وتعاونونا،
باش نليبيريو الجيري من هاد القفار هذا، من هاد الهم هذا اللي راه صاري. وبعد كي شفنا بلي لي زالجيريان بزاف ما يدخلوش رواحتهم، يحبوها طايبه، حنا نموتو هما يستفادوا من لا ديموكراسي هذيك. بكري سيتي انتردي الكلمه هذه ديموكراسي في وقت بومدين، باه ماتوا رجال ونساء على ليبوك، قبايل وكاين اللي ماشي قبايل، مينوريتي لا بليبار سي دي كابيل، ماتوا على لا ديموكراسي هذه، ماتوا على لي مارش لي مانيفيستاسيون لي تروك. ومن بعد لحقنا دوكا 2012 دوبي 2001 واش قتلوا القبايل، ميم واش صرا هكذا في الثلج. الناس لو كانت صرا حاجه في لاباليستين، الجزائر تبعت البوابر، تبعت لي سومار، تبعت كاع واش كاين باش تعاون باليستين. وعلاش ما تعاونش لا كابيلي الثلج هذا ميم من قبل؟ على بالهم باللي المنطقه هذيك واعره، وعلاش ما يعاونوش الشاويه؟ كاين منطقه هذيك يضربهم البرد، سطيف البيض من بكري على بالنا باللي البرد فيهم. علاش ما يعاونوش مناطق الاخرين في الغرب؟ كيما في تيارت دي فوا يفي البرد، عندك واحد متر تحت الثلج، كانت تبني لهم، دير لهم دي زانفراستركتور وكلش، باش ما كي تصرا كارثه طبيعيه يكونوا واجدين. نهار صرات الزنزله الدوله على بالها باللي كاين لي تروك سيسميك في البلاصه هذيك. لي جابوني قالوها لي زالجيريا في لي زاني 70، علاش ما داروش بنيان صحيح وبدلوا للناس، عطوا لهم السكنه؟ يخي كاين دراهم البترول. هذا واش غاضنا الحال حنايا، ماشي اون فو سيباري لالجيري ولا حاجه. قلنا وعلاش الدوله ما دارتش؟ وعلاش كيموتوا الناس ما بعثوش لي زيليكوبتر، ما بعثوش لي زاد؟ تبعت لي زيليكوبتر يرميو الماكله بلي زيليكوبتر، كيما يديروا فلسطين، كيما يديروا البلدان الاخرين المقهوره. علاش القبائل ماشي دي زالجيريان، والشاويه ماشي دي زالجيريان، و المناطق الاخرين؟ راني نهضر الكارثه هذه الطبيعيه ماشي غير في لاكابيلي، في كاع المناطق. ولكن دوكا جي بي كالماك وكلش عندهم قالك سي بون، كل واحد كيفاش حنايا نضربوا على الحقوق تاع الاخرين. ايبا الاخرين نوضوا كيما القبائل ينوضوا يهضروا يدخلوا رواحتهم، ايبا الشاويه ينوضوا يدومونديو الحق تاعهم. والمناطق الاخرين كيف المزاب ينوضوا، كيفاش هما ما ينوضوش حنا نوضوا في بلاصتهم؟ لا يا خويا، الجزائر راهي فيها شعوب وكل شعب يتهلا في روحه، سي كوم سا. والشعوب هذوما يتعاونوا ما بيناتهم باش يحروا لالجيري من القفار هذايا، من القهر هذايا، من الحقره. ماشي يونا مار حنايا طول طون نضربوا على الهويه الجزائريه. تمازيغ سي با كو كابيل، تمازيغ سي الجيريان. مي كوم شفنا لي زالجيريان بزاف يسانتيغيس با، اي با ولينا حنايا لو بورت بارول دو تمازيغ تو سامبلومون. هذه هي. ام دوكا ولا المروك ولاو هما ديفلوبي في تمازيغ، لا ليبي في ليبيا راهم يديفلوبيو في تمازيغ، حنا رانا اون روطار. هذه هي. دونك الرأي تاعي انايا واش نقولكم، واش نتوما قلتو بزاف امور ملاح، وقلتو لا بلوبار دي شوز il faut officialiser, il faut مي هذه هي. دونك باش يتنحى الريجوناليزم، باش يتنحاو الامور هذو، il faut discuter de tous ces problèmes بالاخوه وبالتفاهم. هذه هي. qu'est-ce que je peux dire d'autre؟ لو كان جاو الناس خونا بطاطا دي زاد، كان جاو الناس كاع يعرفوا كاتب ياسين واش قال، مولود معمري واش قال، اي فري لي سافون لي انتيليكتوال الجيريان، كان ما نلحقوش لهاد الامور. هادوك هما لي فري، حنا ما نسحقوش دي جون يعني فورسيمون دو ليكستيريور. عندنا دي سافون دي انتيليكتوال. بوعلام صنصال يهضر، بوعلام صنصال قال دي شوز بزاف، مي حتى نهار يموت باش لي زالجيري يقول لك هذاك راجل، يبداو يهضروا عليه في لاتيلي، يبداو معطوب كيف معطوب له الناس، حتى مات باش بداو يقولوا الناس باللي راجل الى في ان كومبات تاع الحق. هو خلاص ما يسحقش الناس تهضر عليه، لي مور. هادو هما لي تروك. مفدي زكريا نفاوه، مات في تونس. واسمو لا بلوبار هكذا كاع بعثوهم قتلوهم ولا عزلوهم.
واسمو بوسبسي عزلوه هو جيلاني اليابس. كاين لي سافون لي بسيكولوج لي سوسيولوج لي زانتيليكتوال كاينين طاهر جاوت ما يقتلوهم ولا يعزلوهم ولا. دونك لازم حنايا اون سورغانيز هكذا لي ديبا في الانترنت وكلش باش لي زالجيريان يوالفوا هذا النقاش هذا الحوار وكلش. ايا صحيتو.